ما هو سبب تمسكنا بالعلاقات السامة أو إدماننا للأشخاص؟ هقول له أنا إسراء عثمان، استشارية علاقات زوجية، اللي عايز يبعت استفسارات أو يحجز جلسات على الانستجرام. وتفضل. يعني ايه علاقة سامة؟ يعني علاقة انا جواها مش عارف ليه لا باخد حب من الطرف التاني، ولا باخد وعود، ولا باخد احترام، ولا باخد تقدم في حياتي، باخد وجع كبير قوي، ورغم كده مش قادر اخد قرار اني انا امشي. بحس كل ما احاول اني انا ابعد او الطرف اللي قدامي يبعد، بحس ان انا بنائي نفسي كله بينهار وبتعب ومش قادر اتخيل الحياة من غيره، رغم اني هو سجاني ورغم اني هو الشخص اللي بيوجعني. ده حصل بسبب تكنيك معين بيمارسه الشخص ده عليكم، وهو الحلزون او علاقة الايموشنال رولر كوستر. كلنا بنروح الملاهي وعارفين الرولر كوستر ده هو عبارة عن قطر بيطلع ينزل، قطر بيطلع ينزل. هي نفس الفكرة بالظبط. الطرف ده بيديك حب، بيديك ثقة في نفسك كبيرة في الأول، بيحسسك ان مفيش كده في الدنيا، بيحسسك ان انت اكتر حد يتحب، بيداوي كل جراحك في الماضي. واول ما انت تتعود على ده وتحس انك سعيد، يعمل ايه بقى؟ هوبا، يقوم مختفي، يبتدي يعاملك بالصمت العقابي، تبتدي تتصل بيه ما تلاقيهوش، ومش بس كده، ده بيوهمك ان انت السبب. فتعمل ايه؟ تحس بوجع رهيب في فراقه. فلما يرجع المرة اللي بعدها تبقى بتسمع الكلام وخايف من فراقه بكل الطرق. خلاص عقلك بقى عنده سيستم ان الخروج من العلاقة دي في منتهى الوجع، وبالتالي بقيت مدمن على الشخص ده. الحل لازم يكون في سبورت، محتاج معالج، محتاج مستشار. مفيش مستشار، مفيش إمكانية، يبقى على الأقل حد ذو خبرة، ما يكونش معانا ولا ضدنا، نتكلم معاه. تاني حاجة إرادة قوية جدا. تالت حاجة إن الشخص ده يطلع من حياتك بالملقاط، ولا تشوفه ولا تسمع عنه تاني أبدا. الله يقيكم شر الناس اللي تعلقكم بيهم بالسيء، واللي تسبب لكم إدمان يدمر حياتكم طول الوقت.